يعني انا ابداها بليفربول وبعد كده ريال مدريد. يعني كل شويه خبطه، يعني بادئ من الاول اليوم، عماله خبطه ورا الثانيه. طب ما كنت حطيته بقى النهارده ماتش الاهلي وسيراميكا بالمره، وعشان يعني الواحد ياخد كل الصدمات كده في يوم واحد وخلاص. انا ما بقتش فاهم في ايه يا جدعان. يعني الليفر 4-0، وبعد كده ريال مدريد. يعني ريال مدريد اصلا نازل بتشكيله واربيلو نازل بتشكيله انا مش فاهمها، انا مش فاهم هو فينيسيوس مصاب ولا في حاجه؟ ليه ما بداش بيه؟ ليه ما لعبش بيه وينج؟ وبعدين حتى لما جبت هدف التعادل في الدقيقه 88، يعني المفروض بقى تحافظ، يعني حافظ بقى على التعادل ده، حتى تطلع بتعادل احسن من هزيمه. لا، بتخسر. انا مش عارف اقول ايه، انا من كتر الصدمه من بدايه اليوم لحد دلوقتي عمال بتصدم، بس يعني انا مش ما بقتش عارف اتكلم اقول ايه ولا اعمل ايه. يعني 4-0 الليفر، وبعد كده ريال مدريد، والنهارده برشلونه لو كسب، وده متوقع ان هو يكسب بعد النتيجه دي، معنويات والدوافع تبقى عنده اعلى. فاعتقد هيكسب، والفرق كده ده هيبقى 7 نقط، يعني 7 نقط، وهيبقى خلاص انا تقريبا كده. آه، آه، الانديه اللي انا بشجعها الموسم ده اتفقت عليا ان هم يعني يطلعوا كلهم بموسم صفري وموسم كارثي واخطاء دفاعيه ساذجه جدا. الله يكون في عوني والله. شكرا لكم.